بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم ألف عافية جميعا. إن شاء الله اليوم راح أكون معاكم في شرح أولى محاضرات الفاينل يلي بتحكي عن الريسبيراتوري هايجين والكوف اتيكيت. هسا الواحد ممكن يجي مرضى يكون عنده بعض الأعراض أو بعض علامات على أمراض أو انفكشنز بيكونوا بالريسبيراتوري سيستم. حلو، بجهازه التنفسي يكون عنده بعض الأعراض symptoms اللي هي الأشياء مثلا ظاهرة على المريض نفسه، زي مثلا ألم أو حرارة مثلا أو قاعد بكح مثلا. والساينز مثلا يلي لما الطبيب أو أي حدا من طاقم الرعاية الصحية يفحص المريض بيكتشفهم، بنسميهم ساينز أو علامات. فإذا إجانا مريض عنده علامات أو أعراض لريسبيراتوري انفكشن، بيكون في عنا بعض البروسيجرز المتبع عشان نحقق له الريسبيراتوري هايجين، عشان يعني ما نمنع نقل العدوى. وايضا بيكون في عنا كوف اتيكيت متبع، اذا شفت مثلا واحد بكح لازم يتبع هاي الامور بحيث انه ما يعديه غيره. هسا بعض الساينز والسيمتومز يلي ممكن يجيك المريض فيها، ممكن يكون المريض قاعد بكح مثلا. حلو، ممكن يكون الواحد عنده حرارة فيفر، ممكن الواحد يكون عنده احتقان سواء بالجيوب مثلا احتقان بالصدر او الى اخره. ممكن الواحد يكون عنده راينوريا، يعني مثلا يكون عنده سيلان بأنفه، أو increase sputum production، يعني يكون عنده بلغم كثير. فعنا بعض الاليمنتس اوف respiratory hygiene والكوف اتيكيت يلي الواحد بيتبعها وبيساويها. فمن هاي الاليمنتس you need to educate practice staff والبيشنتس والفيزيترز. حلو، بدك تنشر التوعية سواء للطاقم الرعاية الصحية أو للمرضى أو للزوار يلي بيزوروا المرضى مثلا أو المرافقين للمرضى أو إلى آخره. فتنشر لهم توعية عن طريق مثلا لما يجي مثلا على المستشفى تعطيهم بعض التعليمات اللي لازم يتبعوها. ايضا نشر بوستر ساينس، بروشورات مثلا، تعلق مثلا صور، لوحات، اي اشي يكون فيهم لغة سهلة and appropriate to the population served. حلو، يكون فيها كلمات سهلة، كلمات مفهومة للفيزيترز، مش كلمات مثلا طبية معقدة. ويكون عليها ايضا instructions to the patients and accompanying family members or friends، يعني يكون عليها بعض التعليم. يعني مثلا نجيب مثلا صورة واحد قاعد بكح مثلا ومغطي ثمه، وتكتب ايضا للمرضى انه when you cough مثلا you need to cover up، وهاي الامور. يعني يكون في بروشورات مثلا او نشرات بحيث تنشر التوعية للمرضى. ايضا بدنا نتبع الترانسميشن بيست بريكوشنز they are advocated، يعني ينصح بهم، اللي اخذناهم بمادة المد. ايضا يفضل انه نطبقهم في بعض الحالات زي مثلا tuberculosis، التي بي. ايضا you need to consider using surgical masks، اشي بديهي. وايضا بنتبع السبيشال سيبريشن او الفيزيكال ديستانسينج. حلو، اللي هو التباعد الاجتماعي، يكون كل واحد مساحة محيطة فيه تكون فاضية بحيث انه يقدر يتحرك، يقدر اذا عطس مثلا، اذا كح، اذا صار في اي شيء، بحيث ما يعدي غيره. بالعادة ينصح بانه تكون هاي المسافة at least 1 متر. حلو، يعني يترك على الاقل مسافة متر بين كل مريض ومريض. هسا البيشنتس ايضا بننصحهم انه to cover their mouth with a disposable single use tissue when coughing. حلو، يعني قاعد بتكح مثلا او قاعد تعطس او تكح داخل محرمة، وسنجل يوز اونلي، تخلص منها بعدين. فيو dispose it in the nearest bin after use، مباشرة تخلص منها، مش تظل ماسكها. and you need to carry out hand hygiene after contact with respiratory secretion. يعني مثلا الواحد عطس، تلوثت ايده مثلا، مخاط او اي شيء، او مثلا لعاب مثلا، فبده الواحد يعقم ايده ويستعمل المعقمات to perform الهاند hygiene. ايضا you offer mask to coughing patients and other symptomatic persons. يعني اذا شفت مثلا واحد عنده اعراض انفلونزا، اعراض مرض معين مثلا اعراض كورونا، او شفت واحد مثلا قاعد بكح، تعرض عليه انه تعطيه ماسك. وايضا زي ما قلنا هاي البريكوشنز they apply to mean you apply to اول شيء they apply to you انت كمثلا كطبيب او كممرض. ايضا it applies to the patients، حلو، المرضى اللي بتشوفهم، relatives والفاميلي ممبرز سواء للوركر او للبيشنت، المرافقين مثلا بيجوا مع البيشنت. وايضا تنطبق على الكو وركر، زملائك بالعمل، تذكرهم بانه لازم يلبسوا ماسك مثلا
and to perform الهاند هايجين وهاي الامور. هسه في عنا بعض الميجرز that are recommended for patients presenting with influenza like illness. حلو. في عنا بعض الامراض اللي بتكون زي الانفلونزا، فالناس اللي عندهم هاي الامراض في لهم بعض الميجرز، بعض المعايير اللي لازم يتبعوها للوقايه. فاول شيء you need to ensure adequate supplies are available in waiting areas. حلو. adequate supplies يعني مثلا تحط علبه محارم، تحط مثلا سلة زباله للمحارم، تحط معقمات ايدين، هاي الامور، بحيث ان المرضى مثلا او اي حدا ممكن يحتاجهم يلاقيهم بسهوله. ايضا you need to keep surgical masks, eye protection والهاند هايجين agent on hand for the receptionist staff to use. لان الريسبشنست راح يتعامل مع المصاري، راح يتعامل مع اوراق، راح يتعامل مع معاملات مع المرضى، هيحكي مع المرضى، فبالتالي هو معرض لانه ينعدي او ينشر العدوى. فبالتالي نخلي عنده ماسكات، نخلي عنده وقايه للعيون، نخلي عنده معقمات، بحيث لانه كثير بيتعامل يعني مع المرضى وبيتعامل مع ناس ممكن يعديهم، فبالتالي بدنا نكسر سلسله العدوى. You need to provide dedicated waiting area for symptomatic patients. الناس اللي عندهم اعراض مرض معين مثلا بتوفر لهم وارد معين، بتوفر لهم غرفه معينه للعزل الصحي. ايضا you need to offer surgical mask to coughing patients and accompanying persons. حكيناها ايضا بالنقطه اللي فوق، اللي تستعمل اللي هي نقطه عامه، وايضا بنستعملها للانفلونزا لايك إلنسز، انه نخلي سيرجيكال ماسك وكافينج للناس اللي عندهم مثلا اعراض. You encourage الريسبيراتوري هايجين والكف اتيكيت using patient information leaflets وبوسترز. نفس نقطة البروشورات ونفس نقطة البوسترز ونفس نقطة انه تنشر التوعية عن طريق مثلا صور، مجلات، اي شيء مثلا يكون فيهم تعليمات للوقاية. maintain spatial separation ايضا نفس الفوق. هاي النقاط هي اشياء عامة، وهاي النقاط الاشياء الخاصة اللي بنركز عليهم للي عنده influenza like illness. ايضا you wear surgical mask وال eye protection if required. متى بتكون required؟ عادة لما يكون في عندك direct contact with the patient. حلو. patient يكون عنده مثلا كورونا، يكون عنده influenza، يكون عنده مرض بنتقل عن طريق الدروبلتس زي ما قلنا، بالعادة بنلبس surgical mask لما we are in direct contact with them. After consultation and when the patient has left, you need to clean, decontaminate all surfaces and equipments used to examine the patient. يعني بس تخلص انت من المريض، فحصت المريض، طلع من عندك المريض، بدك تعقم كل الأسطح اللي ممكن يكون لمسها، كل الأسطح اللي حتى ما لمسهاش ممكن تكون تلوثت من الرذاذ اللي طالع منه، هاي الأمور. بتنظف الغرفة وبتجهزها وبتنظف الأدوات بحيث أنك تكون مجهز أمورك لتستقبل المريض الثاني، وما تسببش عدوى بين مريض ومريض، الاندايركت شو اسمه انفكشن. هسه بالنسبة بخصوص السيرجيكال ماسك ايضا في عنا بعض التعليمات للمرضى اللي عندهم انفلونزا لايك انفكشن. ف it should be worn by practice staff when there is risk of droplet transmission. زي ما قلنا واحد مثلا عنده droplet transmission based illness ممكن ينتقل عن طريق الدروبلتس، بنستعمل له الماسك. ماسك should be fitted correctly to be effective. الواحد لازم يلمس الماسك بطريقة صحيحة، مش بالشقلوب مثلا، مش تقلبه تخلي وجهه لبرا مثلا زي هيك. لازم هي طريقة صحيحة عشان يحقق وظيفته يلي نعمل عشانها. You should replace the mask if it becomes wet or soiled. يعني إذا مثلا توسخ الماسك، صار عليه مثلا وسخ ظاهر، صار عليه غبرة، صار عليه مي مثلا، دم أو أي شيء مثلا، بدك تخلص من الماسك وتجيب ماسك ثاني. هسا نقطة مهمة، when you remove the mask you should pull on the strings. حلو. المطاطات اللي بتنحط على الذان للماسك، من هون بتشرح الماسك. do not touch the front of the mask. ما تلمسش الماسك من قدام. ليش؟ لأن الماسك من قدام بالعادة بده يكون عليه droplets من مرضى مثلا، يكون مثلا contaminated، ملوث، طرطش عليه اشي مثلا، فبالتالي ما بنلمسه من قدام، بلاش نوسخ ايدينا فيه. فبنشيل الماسك فقط من المطاطة يلي بتنحط على الذان. dispose الماسك into the healthcare risk waste stream. بيكون في بالعادة بالمستشفيات خلينا نحكي نظام معين، سيستم معين للتخلص من الويست، وراح نحكي طبعا عن الويست في محاضرة لاحقة. فالمفروض تخلص من الماسك بطريقة مناسبة حسب تعليمات المستشفى. ايضا perform hand hygiene after the mask is removed. لأن الواحد ممكن تكون ايده اجت على الماسك مثلا او اي شيء صار، فبالتالي الواحد لازم يغسل ايده.
البيشنت بليسمنت place البيشنتس with suspected or confirmed influenza in a single room. يعني المرضى اللي عندهم انفلونزا مثلا فلويزين بنحطهم in a single room. doors of isolation rooms must remain closed. يعني لما حطيناهم احنا when we isolated them ب غرف منفصلة لازم نسكر البواب بحيث انه ما يطلعش رذاذ منهم، لان زي ما قلنا هاي ممكن تظلها بالهواء وتعدي الناس. place isolation sign indicating type of transmission based precaution on the door. حلو، يعني نحط لافتة بالترانسميشن بيست بريكاشنز يلي لازم نتبعهم في حال دخولنا على هاي على هاي الغرفة يلي فيها مرضى. حلو. if a single room not available, place patients with influenza-like infections at least 1 meter from other patients. يعني بنفصل المرضى يلي عندهم الانفلونزا-like infections. إذا ما كناش قادرين نفصلهم بغرفة لحال ممكن نحطهم يعني مع باقي المرضى، ولكن نخلي مسافة متر، نخلي مسافة أمان بينهم وبين المرضى. طيب هسا ايضا بالنسبه للفيزيترز الزوار اللي بيزوروا المرضى سواء كانوا مثلا مرافقين او ناس قاعدين بيعودوا المريض، في ايضا لهم بعض التعليمات انه they should be kept to a minimum. حلو، مش والله 17 واحد يجوا يزوروا مريض بنفس الوقت، يعني 1 2 ممكن ماكسيمم، بحيث انه ما يصيرش عندنا اكتظاظ داخل الغرفه ويصير يعني عندنا مخالطين مثلا ويعدوا بعض. wear a surgical mask while in the patient's room. طبعا اشي بديهي جدا انه اذا واحد مثلا بده يدخل على مريض لازم يلبس ماسك. حلو. ايضا لازم نعلم هذول الفيزيترز على الطريقة السليمة بانهم يلبسوا وانهم يشلحوا personal protective equipment زي مثلا النظارات الواقية، زي مثلا يعني اي شيء gloves مثلا، الماسكات وهاي الامور. نعلمهم بالطريقة الصحيحة لأنهم يلبسوهم ولأنهم يشيلوهم. زي ما قلنا قبل شوي إنه مثلا الماسك لما بنشيله من المطاطة اللي بتنحط على الذان، فهالكلام لازم نحكيه أيضا للفيزيتر بحيث إنه يأخذ احتياطه. يحافظوا على الهاند هايجين طبعا، إذا لمسوا أي شيء من غرفة المريض لازم يعقموا إيديهم. respiratory هايجين والكوف اتيكيت أيضا لازم يكون عندهم معرفة بهاي الأمور والطريقة السليمة، مثلا لا يقحوا مثلا أو يعطسوا أو إلى آخره. السي دي سي ريكومنديشنز. السي دي سي عبارة عن Center for Disease Control. حلو، and Prevention. فهم منظمة وظيفتها يعني منظمة خلينا نحكي وظيفتهم انه يعطونا تعليمات على السيطرة على الأمراض مثلا وكيف نمنعهم. فأعطونا everyday preventative actions. حلو، بعض الأمور اللي نتبعهم عشان نوقي نفسنا يوميا من مسببات الأمراض اللي ممكن نتعامل معها. فبقول لك أول شيء you need to avoid close contact with people who are sick. حلو، إشي بديهي جدا، واحد مريض بدك تحاول تحد من تعاملك معه، يعني تحط مثلا بعض الفواصل بحيث انك مش كثير تلزق فيه. while you are sick أيضا limit contact with others. إذا لما أنت أيضا تكون مريض أيضا بدك تراعي إنه ما تخالط الناس مثلا أو ما تعملش close contact with other people. remember to cover up. شو يعني cover up؟ بقول لك لما تيجي تعطس بتغطي فمك بمحرمة. حلو، وبعدين بتخلص من المحرمة بأقرب زبالة. وأيضا لما تيجي مثلا تعطس بتلف وجهك عن الناس، يعني بحيث أن ما تعطسش وانت موجه وجهك على الناس. أول شيء بتلف وجهك، بتعطس داخل المحرمة وبتخلص من هاي المحرمة. طيب، فزي ما قلنا الطريقة المناسبة لأنه الواحد يعطس أول شيء يزيح وجهه عن الناس، يعطس داخل محرمة، يخلص بالمحرمة بأقرب سلة زبالة. طبعا إذا ما كانش عنده الواحد محرمة بيقدر يستعمل كم القميص مثلا أو البلوزة. وآفتر ذات بس يخلص الواحد ويخلص من التيشو أو يعني الطريقة الهاي you need to clean your hands after discarding التيشو. وطبعا قلنا طريقة الهاند هايجين اللي عن طريق السوب اند ووتر أو عن طريق الكحول at least for 15 seconds. أيضا you need to wash your hands often. الواحد ممكن يتعامل أو يلمس شغلات مثلا، مش شرط يكون بالضرورة من غرفة المريض. ممكن الواحد بحياته العادية مثلا يلمس شغلة 1000 واحد قبله لامسها، ممكن ما يكونوش مغسلين إيديهم. ف you need to wash your hands often. نقطة مهمة جدا avoid touching your eyes, nose and mouth. زي ما قلنا قبل بالمد إنه هذول عبارة عن portals of entry يعتبروا، فممكن الباثوجين من إيدك ينتقل عن طريق مثلا العين أو عن طريق الأنف. clean and disinfect surfaces and objects that may be contaminated. يعني مثلا شكيت إنه في عندك إشي تلوث
فهذا بدك تنظفه عادة. for flu المفلوز stay home for at least 24 hours after the fever is gone. لما تختفي الأعراض تماما بدك تستنى 24 ساعة تظلك حاجر حالك فيهم، بعدين بإمكانك تطلع للعالم برا. وطبعا بالعادة انه بنستنى الفيفر بالوضع الطبيعي بيروح لحاله، يعني بدون ما تحتاج تستعمل مسكنات وانالجيزكس وفيفر ريديوسينج ميديكيشنز. فاذا راح لحاله لحالها راحت الحرارة بشكل طبيعي وخلص راحت الاعراض، بتستنى 24 ساعة بعدين بامكان it's safe to go out. في عنا ايضا بعض السبيسيفيك ريكومنديشنز للمدارس. بالعادة يعني بيبعثوا مثلا منظمات الصحة مثلا او وزارة الصحة او هاي المنظمات بيبعثوا بعض الريكومنديشنز للمدارس بحيث انه يسيطروا على العدوى فيهم. فمن الشغلات الريكومنديشنز اللي المفروض الواحد يعملها to ask about the school plan to prevent the spread of infections. حلو. وقت الكورونا الجامعة بعثت منشورات ظن على الإيليرنينج يمكن بعثوهم ولا إشي زي هيك، إنه كيف نتعامل مع الكورونا أو مع الانفكشنز. فهاي الأشياء وهاي البريكوشنز بالعادة بنشروهم مثلا بالمدارس بالجامعات بهاي الأماكن. make sure the cleaning is routinely performed at schools. بيكون في يعني مثلا جدول للتنظيف بالمدرسة مثلا، و you need to make sure إنه ماشيين على هذا الجدول والأمور نظيفة وسليمة. ask about the plan to deal with ill employees and students. بيكون في أيضا عنا بعض البروسيجرز اللي بتنعمل في حال إنه الواحد مثلا مرض. حلو، بيعطوه مثلا إجازة مرضية ولمدة معينة من زمن زي هيك. encourage hand hygiene among students والstaff. تشجع الستاف تشجع الطلاب إنه يغسلوا يديهم. encourage students والparents والstaff to get yearly flu vaccine. حلو. قلنا الانفلونزا من الأمراض اللي بالعادة بتنعطى فاكسين سنوي. you need to encourage تشجع الطلاب تشجع الأهل وتشجع الستاف إنهم كل سنة يأخذوا هذا الفاكسين. هسا اللي بيكون عنده أعراض انفلونزا بالمدرسة المفروض يعطوه إجازة مرضية ويظلوا داخل بيته لمدة 24 ساعة من بعد اختفاء الأعراض. حلو. فاللي بتظهر عليه أعراض انفلونزا بيأخذ إجازة مرضية، وبس تخلص أعراض الانفلونزا بصبر حوالي 24 ساعة وبعدين it's safe to go out. بس والله هاي المحاضرة جدا سهلة وبسيطة، يعني مش كثير بتحتاج شرح، فقط يعني تبيان بعض المصطلحات. وإن شاء الله ما نكون قصرنا معكم. اللي عنده أي استفسار بإمكانه يبعث لي وإن شاء الله بجاوب عليه، وبالتوفيق.